السلام عليكم. اليوم نحب نرجع على كلام صاحب الكبوس الأحمر بالاتحاد، يحكي على المال الفاسد. نحب نفكره اللي يحكي عليه على المال الفاسد، صاحب المال الفاسد كما يحكي هو. نحب نفكرك يا صاحب الكابوس الأحمر، من 2006، مؤتمر 2006، 400 نقابي بيتين 3 أيام و3 ليالي، مؤتمر 2006 في المستير. وقتها واكلين شاربين الكل، وقتها مال متاعه نظيف. نحب نفكرك يا صاحب الكابوس الاحمر، كل صيف انت والمكتب التنفيذي والتهويشي بصفاقس نتقابلوا في المستير في عدن. باهي هكا، قداش من صيف تقابلنا غالي، وتبدا شاد الشيشة يا صاحب الكابوس الاحمر على ال piscine، وتجيك البيتزا quatre saisons، وتجيك اللي تحب عليها، الجازوز والدنيا والعالم يا عمي، انت والمكتب التنفيذي والتهويشي متاعكم في عدن على ال piscine. واضح ولا؟ احنا مع بعضنا، احنا مع بعضنا يا صاحب الكابوس الاحمر، معنا ما زلت ما متش. كي وقتاش يا صاحب الكابو، وقتاش نولوا شربة؟ كي يموت الحمروني. الحمروني مازال ما ماتش، نعرف حقيقتكم، نتقابلوا. اما انتوما حيتسكر عليكم الفانا صاحب كما تحكي انت المال الفاسد، وعملتوا له العملة الشنيعة هذيك نتاع 2018، هو سكر عليكم العمله، طلعتوا رذيل وانذل، واحد نقابي سارق الزيت، واضح ولا؟ ضربتوا على خاطره هكا عليه سكر عليكم الفانا، اكتشف حقيقتكم، سكر عليكم الفانا. شو ولا مال فاسد؟ وقتها كي تاكلوا مال نظيف، اما كي سكر عليكم ولا مال فاسد. يا صاحب الكبوس الاحمر يسكت على الاقل يا ولدي، مرض لك عبد ومنذ لك عبد، يسكر فمك على الاقل، على الاقل. ليش خربش؟ يسكر فمك. قداش كليت، قداش شربت، عرس الاخر، عرس له صغارو الاخر، شرى له الارض، واضح ولا؟ خلينا عاد. الو يا صاحب المال، كلموه يا صاحب الكبوس. كي تكلم صاحب المال تقول له اعانات rentrée scolaire عندنا، ماك تعرفك الزواوله في الاتحاد تم فيه ولا؟ عندكم صغار يقراوا؟ قداش انتم سخاف، ايش تكذبوا يا ناس؟ ها ويعطيكم حق الادوات، يا ويلكم من ربي، امانه ما تصلوهاش في الاعياد. عاد الحلالش قداش يلزمنا؟ 50 علوش نفرقوهم في الاتحاد ملا، ويشريكم 50 علوش مني انا، ناخذ منكم معاكم، ناخذ في العلوش الحساب من الاتحاد وطلع منه وانا على بالي. ها تعقب فيها علي انا يا صاحب الكابوس الاحمر؟ على عيني راهو يدي يسكت، منزلك عبد يا ولدي. هيك على الاقل المال الفاسد يا صاحب الكابوس الاحمر على الاقل عنده 30 40 كيلو بدنك نتاعو هو ملكه، فهمتني؟ وبخلاف الهواش عاد، فهمتي؟ معناها اشتر نتاعكم في بدنكم كل فلوسه وما. توا تحب تلعبها لي نظيف وتحارب في الفساد والمال الفاسد يا صاحب الكابوس الاحمر. يا ودي يزيك بلا كذب، انا نعرف تقابلنا مع بعضنا، والجاب وش عطاه الراجل، كل مؤتمر يعطيكم وكل دلشية فلوس زرقاء، فلوس زرقاء صب عليكم يا ولدي. مرض لك عبد ومرض لك عبد، قداش ناكر الجميل يا ولدي، اسقط منك ما فماش في الملة يا ودي، مش عادي يا ودي، هذه حقيقة راني على يديا. يجيب عاد وتجي الكماين وتجي الفلوس واعطيهم هاك المدير نتاعو، هاك البيوع الاطراح، ها هاك الحنش وقتها، واضح ولا؟ لازمنا نسكتوا صاحب الكبوت الاحمر. ايش بيه صاحب الكبوت غشش؟ اعطيوه اعطيوه وتاكلوا وتعوموا على ال piscine. تفكر يا صاحب الكابوس الاحمر كي نعوموا في ال piscine؟ تتفكر الشيشة بعديك منين طاحت الشيشة؟ ها تكسرت يا صاحب الكبسة يا ولدي، راك رذيل ونذيل ومش مكباك، والله العظيم انذل منك ما فماش، واضح ولا؟ معناها سيب عليك، انا نعرف بعضنا، انت تعرف وانا نعرف، كي الهواش كي صاحب الكبوس الاحمر الحمروني. اما وقتاش نولوا شرفه؟ حتى يموت الحمروني. الحمروني مازال حي وفايق بيكم وعارف لكم دوري باش نور الراي العام، وانا خويا هذا دوري باش نوري. يا صاحب الكابوس الاحمر راك خليتها بالجعايل، يقوى عليك ربي تكيس. نحمد ربي ما جيتش مسؤول في البلاد، نحمد ربي. كان جيت مسؤول راك بعتها البلاد، راك بعتها، راك بالرسمي راك بعتها. يقوى عليك ربي تكيس يا صاحب الكابوس الاحمر منك. برا خويا، السلام عليكم.